مادة الأخلاق بدل مادة الدين، عشان نمحو الدين حتى من قلوب عيالنا الصغيرين في المدارس. يعني كنت بتلاقي العيل في الابتدائي مقرر عليه صورة أو صورتين يحفظهم. قال لك لا، الولد الصغير ده أصلا ما يتدرسلوش قرآن، ونسيوا كلام سيدنا النبي اللي قال فيه صلى الله عليه وسلم: من علم أولاده القرآن نسيهم، من علم أولاده القرآن ألبسه الله يوم القيامة تاج يسمى تاج الوقار، اللؤلؤة فيه تزن الدنيا ومن عليها. اللي يربي ابنه يحفظه القرآن، ربنا يوم القيامة وحافظ القرآن يشفع في 70 من أهله وجبت لهم النار. بتصلوا على رسول الله. حافظ القرآن يشفع في 70 رجلا من أهله قد وجبت لهم النار، يعني خلاص داخلين النار. حافظ القرآن يشفعه الله فيهم فلا يدخلون النار. ده القرآن اللي مش عايزين ندرسه لعيالنا في المدارس، ندرس لهم مواد تانية، المواد التانية عشان نفتح ذهنهم، إنما القرآن يضلم الدماغ بلا حياء وعلى الملأ ومحدش رد ولا الكلم. يا بلادنا يا عجيبة فيك حاجة محيراني، نزرع القمح بصعوبة يطلع القرع في ثواني. مش هندرس القرآن خلاص ما ندرسوش، شوفوا لنا مواد تانية بقى ندرسها في القرآن، أي مادة تانية غير القرآن، وشوية شوية نحذف القرآن وما يبقاش له أثر تاني. وهكذا تتوالى الأمور. دع الأمور تجري في أعنتها ولا تبيتن إلا وخالي البال، ما بين غمضة عين وانتباهتها يغير الله من حال إلى حال. النهارده الجمعة الأولى من أول الشهر، لا تنسوا الأسرة التي نجمع لها كل أول شهر، وإحنا في شهر رمضان المبارك نشارك جميعا في طاعة الله تبارك وتعالى، ونسأل الله تبارك وتعالى أن يغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت على الحق أقدامنا. اللهم ثبت على الحق أقدامنا، اللهم ثبت على الحق أقدامنا. اللهم انصرنا على من عادانا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك يا ربنا سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم ارحم الموتى واشف المرضى وعاف المبتلى. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة. اللهم انصر الإسلام في كل مكان وارفع راية الإسلام على بلاد الكفر يا رب العالمين. اللهم هيئ لبلدنا مصر أمن رشد وصلاح، يعز فيه أهل طاعتك ويذل فيه أهل معصيتك، ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر يا رب العالمين. اللهم اجعلنا نقول الحق ولا نخشى أحدا سواك. اللهم اجعلنا لا نخشى أحدا سواك. اللهم اجعلنا لا نخشى ولا نخاف من غيرك يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. اللهم اجعل بلدنا مصر سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم من أراد مصر وأهلها وشعبها بخير فوفقه لكل خير، ومن أراد مصر وشعبها وأهلها بشر فاجعل تدبيره تدميره، واجعل كيده في نحره، وأدر الدائرة عليه يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واستغفروه يغفر لكم واشكروه على نعمه يزدكم واقم الصلاة. النبي صلى الله عليه وسلم هو النموذج
الذي يحتذى به في كل شيء. أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم من صار خلفه صار خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم. سيدنا عمر بن الخطاب حكم المسلمين 10 سنين. 10 سنين سيدنا عمر حكم. وخلال فترة سيدنا عمر بن الخطاب، وسيدنا عمر بن الخطاب كان في عهد سيدنا أبو بكر وزير للعدل أو قاضي ساعتها. فراح سيدنا عمر يقدم استقالته لسيدنا أبو بكر الصديق. فسيدنا أبو بكر بيقول له ليه؟ تقدم استقالتك ليه يا عمر؟ أراتبا لا يكفيك؟ نزود شوية المرتب؟ طلع مرسوم في القانون نزود؟ مفيش مشكلة يعني. بلد بلدنا. فسيدنا عمر قال له لا، الموضوع مش كده خالص. امال ايه الموضوع؟ قال له يا ابا بكر، منذ ان توليت انت الخلافه وتوليت انا القضاء ما اتت الي مظلمه واحده. من ساعه ما انت بقيت خليفه وانا قاضي مفيش مظلوم واحد، مفيش شكوى واحدة جت. يا أبا بكر لست في حاجة إلى قضاء، أنت مش محتاج قضاء، أنت عندك العدل وعندك صفات العدل، فمفيش قضاء في عهدك يا أبو بكر. فلما يجي سيدنا عمر يحكم 10 سنين وسيدنا عمر بن الخطاب هو رايح يتسلم مفاتيح الأقصى، صليتوا بنا على النبي. وسيدنا عمر هيمشي من المدينة لفين؟ لفلسطين. هيمشي سيدنا عمر خليفة المسلمين من المدينة لفلسطين. طب نعمل ايه؟ لا احنا في اليوم ده نفضي البلد، نديله البلد اجازة عشان سيدنا الخليفة هيمشي. الراجل رايح يمين ما ينفعش، فضيله البلد. هيمشي منين؟ من المدينة للأقصى، وعشان رايح يشتري مفاتيح بيت المقدس. وماشي سيدنا عمر ومعاه الخادم بتاعه. وسيدنا عمر تارة يركب وتارة خادمه يركب رضي الله عن عمر. مرة هو يركب ومرة الخادم بتاعه يركب. شفت الأدب والدين؟ مرة يركب وده يركب لحد ما قربوا على مشارف الأقصى. فسيدنا أبو عبيدة بن الجراح وسيدنا عمرو بن العاص، فسيدنا عمرو قال له يا أبا عبيدة أنت تعرف عمر وتعرف هيئته. هيجي لنا بقى بالجلابيه المقطعة والمرقعة والملوك والأمراء والدنيا كلها موجودة. اشتري له جلابية جديدة، وقف على مشارف الأقصى، وساعة ما تلاقي عمر بن الخطاب جاي قول له خد الجلابية دي واقلع اللي انت لابسها، عشان ما ينفعش. ده كل الملوك والبطارقة وكل الناس مستنياك يا ايه؟ يا عمر. فما ينفعش تخش بالجلابية المرقعة. خلي بالك بعد ما تصلي على النبي. هو الأول جاي المسافة دي كلها هو يركب والخدام يركب، وقبل مشارف الأقصى جه الدور على الخادم يركب. فالخادم قال له أنا متنازل عن دوري، ما ينفعش بقى خلاص، احنا بنتناوب الركوبة طول الطريق وخلاص بين الأقصى قدامنا هو، أنا متنازل عن دوري، ما يصحش إن احنا نخش الخدام راكب وخليفة المسلمين ايه؟ ساحب، مش ماشي بس، ده ساحب الركوبة للخدام بتاعه. شفتوا أصحاب سيدنا النبي؟ شفتوا الرجالة؟ دول الرجال اللي علمهم النبي صلى الله عليه وسلم، اللي ما بيخافوش الا ربنا بس، لا دنيا ولا مال ولا أي حاجة. سيدنا عمر وهو ماشي في الطريق قبله شوية طين، راح نازل في قلب الطين. يبقى ساحب الحمار والخدام راكب ورجليه من عصا ايه؟ الطين،
وجلابيه سيدنا عمر فيها 16 رقعه. فسيدنا ابو عبيده وقف على مشارف الاقصى، وساعه ما سيدنا عمر جه قال له يا عمر لقد اشترينا لك ثيابا جديده فبدل هذه الثياب الباليه فانها لا تليق بمكانه امير المؤمنين. ما ينفعش بقى. شوف لك حاجه كده، احنا عندنا بقى عندنا حاجه نضيفها جايه زي الفل. فسيدنا عمر بن الخطاب قال له لو قالها غيرك يا ابا عبيده، لو غيرك اللي قال الكلمه دي كنت اوجعته ضربا بضرتي هذه. لو واحد غيرك اللي قال ايه كنت عجنته يا ابا عبيده. يا ابا عبيده اما تنسى اما نسيت، اسمع بقى اهو، اننا كنا اذلاء فاعزنا الله بالاسلام. العزه مش في منصب ولا في جلابيه ولا في بدل ولا في موت، لا، العزه فين؟ اننا كنا اذلاء. ومين اللي بيقول كده؟ سيدنا عمر، اللي وهو مشرك كانت قريش كلها بتخاف منه. اللي سيدنا عمر يوم ما اسلم مكه كلها قفلت ببنه. يوم ما سيدنا عمر نطق الشهاده مكه بعظمائها كلها قفلوا البيبان وقالوا لقد اصبح لمحمد اليوم عصبيه تمنعه منا. اللي النبي قال عنه كان اسلامه فتحا. اول ما اسلم سيدنا عمر النبي قال اطلعوا يا عمر. عمر على راس فريق وحمزه على راس فريق والنبي في النص عشان ينشروا الاسلام. اما نسيت يا ابا عبيده اننا كنا اذلاء فاعزنا الله بالاسلام، فان ابتغينا العزه في غير الاسلام اعزنا الله. فاذلنا الله. لما تبتغي العزه في غير الاسلام ربنا يعمل فيك ايه؟ ذله. لما تفكر ان العزه في مال او في منصب او في جاه او في سلطان انت ذليل. انما العزه في طاعه الله. ودخل سيدنا عمر على هذه الحاله، خدام راكب وهو ساحب وجلابيه مرقعه ورجليه ملطخه، وهو داخل على مشارف الاقصى البطارقه والقساوسه واقفين. ساعه ما شافوه كل واحد فيهم فتح الكتاب بتاعه يبص فيه ويبص للي جاي يستلم، يبص. فقالوا انت عمر بن الخطاب، لقد وجدنا وصفك عندنا في كتبنا ان من يتسلم، اسمع بقى الوصف بقى، سيدنا عمر موصوف فين؟ في التوراه والانجيل اللي هيستلم مفاتيح الاقصى. قالوا وجدنا في توراتنا وانجيلنا ان من يتسلم مفاتيح الاقصى يدخل علينا يركب خادمه وهو يسحب له، ساقه ملطخه بالطين وثيابه بها 16 رقعة ف16 رقعة. فقام القساوسة وعدوا الرقاع التي في ثياب عمر بن الخطاب رضي الله عنه. شفت وصفه فين؟ وصفه في التوراة والإنجيل اللي هيستلم مفاتيح الأقصى. دي مواصفاته: ثياب مرقعة، غلامه يركب وهو يسحب، ساقه ملطخة بالطين. فقاموا فعدوا رقع ثيابه فسلموه مفاتيح الأقصى. صدق عمر، كنا أذلاء فأعزنا الله بالإسلام، فإن ابتغينا العزة في غير الإسلام أذلنا الله. وصلى الله على سيدنا محمد آله وصحبه وسلم. مرة هو يركب ومرة الخادم بتاعه يركب. شفت الأدب والدين؟ مرة يركب وده يركب لحد ما قربوا على مشارف الأقصى. فسيدنا أبو عبيدة بن الجراح وسيدنا عمرو بن العاص. فسيدنا عمرو قال له يا أبا عبيدة أنت تعرف عمر وتعرف هيئته. هيجي لنا بقى بالجلابيه المقطعه والمرقعه والملوك والامراء والدنيا كلها موجوده. اشتري له جلابيه جديده، وقف على مشارف الاقصى
الأقصى، وساعة ما تلاقي عمر بن الخطاب جاي قول له خد الجلابية دي اللي على اللي انت لابسها، عشان ما ينفعش. ده كل الملوك والبطارقة وكل الناس مستنياك يا ايه يا عمر، فما ينفعش تخش بالجلابية المرقعة. خلي بالك بعد ما تصلي على النبي. هو الأول جاي المسافة دي كلها هو يركب والخدام يركب، وقبل ما شرف الأقصى جه الدور على الخادم يركب. فالخادم قال له أنا متنازل عن دوري، ما ينفعش بقى خلاص، احنا بنتناوب الركوبة طول الطريق وخلاص بين الأقصى قدامنا هو، أنا متنازل عن دوري، ما يصحش إن احنا نخش الخدام راكب وخليفة المسلمين ايه؟ ساحب، مش ماشي بس، ده ساحب الركوبة للخدام بتاعه. شفتوا أصحاب سيدنا النبي؟ شفتوا الرجالة؟ دول الرجال اللي علمهم النبي صلى الله عليه وسلم، اللي ما بيخافوش الا ربنا بس، لا دنيا ولا مال ولا أي حاجة. سيدنا عمر وهو ماشي في الطريق قبله شوية طين، راح نازل في قلب الطين، يبقى ساحب الحمار والخدام راكب ورجليه من عصا ايه؟ الطين، وجلابيه سيدنا عمر فيها 16 ربع. فسيدنا ابو عبيده وقف على مشارف الاقصى، وساعة ما سيدنا عمر جه قال له يا عمر لقد اشترينا لك ثيابا جديدة فبدل هذه الثياب البالية فإنها لا تليق بمكانة أمير المؤمنين. ما ينفعش بقى. شوف لك حاجة كده، احنا عندنا بقى عندنا حاجة نضيفها جاية زي الفل. فسيدنا عمر بن الخطاب قال له لو قالها غيرك يا أبا عبيدة، لو غيرك اللي قال الكلمة دي كنت أوجعته ضربا بضرتي هذه. لو واحد غيرك اللي قال ايه كنت عجنته يا أبا عبيدة. يا أبا عبيدة أما تنسى أما نسيت، اسمع بقى اهو، أننا كنا أذلاء فأعزنا الله بالإسلام. العزة مش في منصب ولا في جلابيه ولا في بدل ولا في موت، لا، العزة فين؟ أننا كنا أذلاء. ومين اللي بيقول كده؟ سيدنا عمر، اللي وهو مشرك كانت قريش كلها بتخاف منه. اللي سيدنا عمر يوم ما أسلم مكة كلها قفلت ببنه. يوم ما سيدنا عمر نطع الشهادة مكة بعظمائها كلها قفلوا البيبان وقالوا لقد أصبح لمحمد اليوم عصبية تمنعه منا. اللي النبي قال عنه كان إسلامه فتحا. أول ما أسلم سيدنا عمر النبي قال اطلع يا عمر. عمر على رأس فريق وحمزة على رأس فريق والنبي في النص عشان ينشروا الإسلام. أما نسيت يا أبا عبيدة أننا كنا أذلاء فأعزنا الله بالإسلام، فإن ابتغينا العزة في غير الإسلام أعزنا الله. فأذلنا الله. لما تبتغي العزة في غير الإسلام ربنا يعمل فيك إيه؟ ذلة. لما تفكر أن العزة في مال أو في منصب أو في جاه أو في سلطان أنت ذليل، إنما العزة في طاعة الله. ودخل سيدنا عمر على هذه الحالة، خدام راكب وهو ساحب وجلابيه مرقعه ورجليه ملطخه، وهو داخل على مشارف الاقصى البطارقه والقساوسه واقفين. ساعة ما شافوه كل واحد فيهم فتح الكتاب بتاعه يبص فيه ويبص للي جاي يستلم، يبص. فقالوا أنت عمر بن الخطاب، لقد وجدنا وصفك عندنا في كتبنا أن من يتسلم، اسمع بقى الوصف بقى، سيدنا عمر موصوف فين؟ في التوراة والإنجيل اللي هيستلم مفاتيح الأقصى. قالوا وجدنا في توراتنا وإنجيلنا أن من يتسلم مفاتيح الأقصى يدخل علينا يركب خادمه وهو يسحب له، ساقه ملطخة بالطين
وثيابه بها 16 رقعة، ف16 رقعة. فقام القساوسة وعدوا الرقاع التي في ثياب عمر بن الخطاب رضي الله عنه. شفت وصفه فين؟ وصفه في التوراة والإنجيل اللي هيستلم مفاتيح الأقصى. دي مواصفات: ثياب مرقعة، غلامه يركب وهو يسحب، ساقه ملطخة بالطين. فقاموا فعدوا رقع ثيابه فسلموه مفاتيح الأقصى. صدق عمر: كنا أذلاء فأعزنا الله بالإسلام، فإن ابتغينا العزة في غير الإسلام أذلنا الله. وصلى الله على سيدنا محمد آله وصحبه وسلم. وصل حبلي بحبل رضاك وانظر إلي وتب علي عسى أتوب، وراع حمايتي وتول نصري، وشد عراي إن عرت الخطوب، وألهمني لذكرك طول عمري، فإن بذكرك الدنيا تطيب. وقل عبد الرحيم ومن